السلام عليكم خواتي، لاباس على خير؟ صحه لاباس مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الامه سيدنا محمد، اللهم بارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك الحميد المجيد. تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. عندي واحد الوصفه ان شاء الله، هاد الكريب اللي جايز ندريح ندروح هذه الحلاقه ديالنا الكراجم النيف السعله ديك هنايا الدات ديالنا ديك اللي كيكون ريح معمر هنايا هذا الكريب اللي جايز، هذا الرواح اللي جايز باذن الله والسميع العالي. شي وحده الاخت قالت لي كنبقى نقول بسم الله وتوكلنا عليك يا الله، وكنذكر تقول دخلنا الجامع ولا في حنا به حنا مسلمين، الرسول صلى الله عليه وسلم به حنا مسلمين وبه كنشاهدوا والله تعالى وبركه. ماشي كنقولوا شي حاجه خايبه، الا كانت شي حاجه ضد الشياطين ضد الغنى وديك الشيء واخا والذكر الله لا، حنا به حنا مسلمين وبه خلقنا وبه غنموتوا وماشي نتلاقاوه باذن الله ان شاء الله يا ربي. عندي واحد الوصفه ها هي، بسم الله. عندي واحد الوصفه ها هي، عندي الثوم الحمراء ها هي انا قشرتها. عندي الشكنجبر، انا عندي مطحون، اللي عندكم خضار عواد يعمل ديك اللي اخر خضار. عندي نص د الحمضه الليمونه ها هي نص د الحمضه. عندي القرنفل ولا المسمار ولا عود النوار ها هو. عندي البرتقاله ولا اللتشين ها هو، برتقال ولا اللتشين. بسم الله على بركه الله غنقشروها. بسم الله صلى على النبي رسول الله تبارك الله. هذا الريح ما خلى حتى شي واحد، ما خلى حتى شي واحد، كلشي بس كبير بالصغير الاطفال كلشي مساكن كلشي بهذا الريح. بسم الله. هيدا عملوا لها البرتقال كيف كيتقشر، باغي يتقشر هانتي. بسم الله بالصلاه على النبي رسول الله. نزولوا له هذا هانتي، هذا عاوزوا له هلا. بسم الله. وهذا نقطعه هيدا. بسم الله بالصلاه على النبي رسول الله. راه مزيان بزاف اللي هذا الرواح مزيان، فيه فيتامين سي مزيان. هما كاينين الباستيات ديال فيتامين سي كيتباعوا، وناكلوا اللي هذا وقتو، هذا الوقت ديالو. بسم الله. غنعمل غير جوج. هيا الفصوص التاء غنعمل هاد الحامضه النص ديالها. بسم الله غنقشرها، هي غنقشرها نزولها القشور ديالها. الليمون مزيان بزاف نحلاق مزيان كلشي، حتى الطبيب تمشي يقول لك نديك الحلاقه من هذه يقول لك شرب الليمون، ومزيان حتى الطونسيون. بسم الله. نزولوا له هذا العطام ديالو. بسم الله. الا جبرنا العطام نزولوه. بسم الله صلى الله عليه رسول الله. الا تخرج غير وجهك شويه ضربك البرد صافي هانتينا مريطه. بسم الله على بركه الله. دابا غنعمل شكنجبر. بسم الله. نص د المعلقه وصافي حيت هو حار. الا عندكم اخر خضار اعملوا خضار ها هو. بسم الله. راه مزيان نسو على شكنجبر كيسخن الدات. بسم الله. انا غنعمل 5 ها د المسمار ولا عود النوار ولا
بسم الله وتوكلنا عليك يا الله. ها هياك بسم الله. دابا نطحنوه بسم الله. غنقولوا حتى حاجه. ها طعن برسول هانا ساليناه بسم الله. بصلى على النبي رسول الله. ما هوك هو تبارك الله. هانتي نار هو نطحن. هذا ما فيه شي دواء والله العظيم الا مغزال. بسم الله وصلى على النبي رسول الله. دابا غنصفيه بسم الله. بسم الله وصلى على النبي رسول الله. ثقيل خفي هذاك دقيقه صح. صفي وحيدايه بسم الله. ها هي حنا صافيناه اهو. تبارك الله. دابا ها السيرو ديالنا ها هو. ها هو السيرو تبارك الله. هانتي ها الله يلا السيرو. الصلاة على النبي. ايوا ها هو بالصحه والراحه وما تبخلوش عليه. عدلوه العيال كلشي يسوا على الدراري البنات النساء كلشي الكباير الصغير كلشي بسوا على هذا المرض كلشي مطيح. ايوا نطلبوا الله خير. الله الا مزيان هذه من دار القريب اللي جايز. ما يتشربوش شربوه بالليل. في الليل شربوه ونعسوا غطيوه ونعسوا. الليل شربوا الكاس عدلوه. راه فيتامين سي هذا مزيان بزاف كينفع يقوي المناعه هذا. ايوا اخواتي ها هو بالصحه والراحه. انا غنشرب غرقكم بسم الله. صلى على النبي رسول الله. اللهم بارك بسم الله. دبغي كيلو السكر العسل. انا مشابلي مع السكر يحلي باش ما كان. المهم يحليه بالعسل ولا بالسكر ولا باش ما كان باش ياكلوه يشربوه الاطفال ولا هادي. الاطفال عطوهم غير نص د الكاس غير نص د الكاس. وحنا من هاد الكبارين نشربوا الكاس مع الصار ان شاء الله يا ربي. وبارطاجوه قولوه للاحباب والاصحاب وكل شيء في سبيل الله. نزلوه في سبيل الله. راه كل شيء كنعملوه في يد الله باش ان شاء الله يرفض علينا ربي هذا الوباء باش ما يبقاش يدير شي ينتشر باذن الله. ها هو شربوه بالصحه والراحه. ومرحبا بكم في وصفات راضيه التطوانيه. عملوا لي لايك والجرس وصلكم غير الجديد ان شاء الله يا ربي. وشكرا على اخواتي على ديك التعليقات مزيونين. شكرا على الكلام د الخير. شكرا خوتي وشكرا المغاربه فيما كانوا. وشكرا خواتي فيما كانوا. جيب من المغرب من الجزائر تونس ليبيا مصر السعوديه الدول العربيه فيما كانوا خوتي. كنقدم لهم التحيه ديالي والشكر لله وشكرا يا ربي العالمين. شكرا وشكرا خواتي من فرنسا من بلجيكا من اسبانيا المانيا من دول فيما كانوا خوتي من السويد من الخارجيين فيما كانوا خوتي. كنقدم لهم التحيه ديالي والشكر لله وشكرا يا ربي العالمين. وخواتنا بهم حنا منورين بهم. حنا زدنا القدام وش
نقدرش نقول لكم مع قول الله حق. الله تعالى وبركه يكون مقامنا ومقامكم في الجنه ان شاء الله. نتلاقاو مع الحبيب الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى اله. وبسلامه اخوتي، واسمحوا لي وانا الله يسامح، وبسلامه الحبايب. شكرا.